كل واحد شنو باغي. بزاف ديال الناس رجاويين قالوها، بعض اللاعبين ايضا، حنا عندنا ازمة رجال، ما عندناش ازمة لاعبين ولا فلوس ولا داكشي، ما عندناش كاع، عندنا ازمة رجال. وهادشي اللي غادي وهاد ال live هذا اللي درناه اليوم غيكون. وعليكم السلام خويا يحيى، مرحبا. غيكون تكمله ال live ديال البارح، وغادي نهضروا على شي حوايج اللي هما مهمين عاوتاني. والناس اللي تفاعلوا مع ال live ديال البارح وشافوه وعرفوا شنو كاين vraiment، غتكونوا استوعبتوا شي حوايج وتصنتوا لداكشي اللي قلت البارح، وفهمتوا بزاف ديال الامور اللي vraiment طالعه وطاريه، وبزاف ديال الحوايج اللي هادشي اللي كاين. ما غادي نزيد عليكم، ما غادي نقص عليكم. ما بغيتش نقول لكم نتوما محظوظين حيتاش كاين واحد تيدير live طالع بوجهو بحال هكا وتيقول داكشي اللي ما يقدرش يقولو شي واحد في live ديالو بحال هكا عين باين. ولكن حنا اول ما غادي يدخل الوصف ديال هاد القناة هادي، اول كلمة غادي تقراها هي الدفاع عن فريق الرجاء الرياضي لا غير. ما غاديش تقرا باللي حنايا تنطبلوا شي واحد ولا تنحنوا على شي واحد ولا شي حاجة. اهم حاجة عندنا هو هاد اللوغو هذا، وكيفاش نحميو هاد اللوغو هذا، pas plus. كيف قلنا اللي تفرج في ال live ديال البارح غادي يفهم بزاف ديال الامور، وهاد ال live هذا مازال غادي نفهمو بزاف ديال الامور، ومازال نعرفو شنو طاري في فريق الرجاء الرياضي، وما هي ازمة فريق الرجاء الرياضي الحقيقية، وغادي نعرفو ايضا شنو الحل اللي نقدروا. شوف دابا انا تنقول داكشي spontané، ولكن قلت اللي نقدروا نديروه باش ان شاء الله نحيدوا هذا المشكل هذا اللي كاين. اول حاجة اول ازمة اللي عندنا هي ازمة رجال. الدراري الصوت بعدا مزيان، الصوت كلشي هو هذاك، واللي دخل يدير like. الدراري اعدى كلمة عندي انايا منين نهار بديت تندير هاد الفيديوهات هو اللي دخل يدير like، تنحملش نقولها. الصوت مزيان الدراري، اللي تيسمعنا يقول لنا واش الصوت مزيان ولا ماشي مزيان. خويا اكرم وعليكم السلام حبيبي، مرحبا. تتسمعوني ولا ما تتسمعونيش؟ مزيان، كلشي مزيان، سير على الله بركة الله. OK، كيف قلنا اول ازمة كاينه هي ازمة رجال، لا منخرطين لا رؤساء سابقين. كيف قريتو في العنوان، داكشي اللي كتبنا ما جبناش من راسنا، هداكشي اللي تكتب في اول في التعليق ديال هاد ال live هما الالتراس هما اللي كاتبين ديك الكلمة، وانا شديتها وحطيتها في هاد ال live هذا بالضبط. الرجال ما عندناش في المنخرطين، ما عندنا حتى شي حاجة في المنخرطين اللي تقدر تدافع على فريق الرجاء الرياضي. السبب هو السبب، ما هو السبب؟ السبب لان حماية عادل هاله موجودة، كاينه، كاين اللي تيحمي عادل هاله في المنصب ديالو. من نهار عقلت على راسي تنتفرج في الرجاء، ومن نهار عقلت على راسي تنشجع هاد الكيان، ومن نهار عقلت على راسي تنشوف المشاكل ديال الرجاء من A حتى ل Z. لاول مرة في الحياة ديالي تنشوف اكبر تغميسه هي ديال هاد العام هذا. شخصية الرئيس او اللي معاه عطاوه واحد الحاجة يعتمد عليها، او واحد السلاح يعتمد عليه، اللي هو خدم واستعمل شخصية اللامبالاة. بحال بغاو يبينوا لينا على اننا طاحوا علينا على القالب. ما تسوقش الجمهور، خليه يطرطق، دير خدمتك. انا نعطيكم واحد المثال عاوتاني غادي نطيحوا فيه وغنطيحوا في نفس الاغلاط عاوتاني، ماشي اول مرة وماشي ثاني مرة. اول مرة طحنا في غلط اللي هو المدرب ديال هذا العام. دابا حنايا غادي نمشيو من الاخر ماشي من الاول، من الاخر. طحنا في غلط اللي هو المدرب. جبنا مدرب ما مشاتش معاه الكره، من بعد جبنا مدرب واحد اخر برتغالي سان بينتو ما مشاتش معاه الكره، وغادي نطيحوا في نفس الغلط عاوتاني. غادي نجيبوا اجنبي غادي يدخل على ابطال، لاعبين ابطال ديال داك العام بنفسية منحطه، vestiaire لا اله الا الله محمد رسول الله، vestiaire مريض جدا. وغادي نجيبو عاوتاني مدرب غاموندي الارجنتيني، نجيبو عاوتاني واحد مدرب ارجنتيني اللي هو غاموندي او غاموندي او كيف ما بغيتو تسميوه، وغادي نجيبوه. اللي بغيت نقول لكم علاش انا قلت لكم هاد الهضرة هادي، اللي بغيت نقول لكم على ان السماسره اللي دخلوا هاد العام هذا عارفين شنو تيديروا، ماشي هكاك وخدامين. اول حاجة ما يقدروش يجيبوا لك مدرب مغربي محنك، هذه اول حاجة، لان ما يمشيوش معاهم في الخطة. ثاني حاجة غيبغيو يجيبوا واحد اجنبي اللي غادي يديروا فيه ما بغاو، وهما يقدروا يتعاملوا ويتحكموا حتى في ال vestiaire كيف ما بغاو. علاش؟ لانك عندك سمسار او وكيل لاعبين عنده شي 6 ولا 7 ديال اللعابه داخلين عندك في الفرقة، داخلين عندك في ال vestiaire. ملي تنقول هاد الهضرة هادي، شي الا كان مندوب لاعبين او وكيل لاعبين عنده 5 اللاعبين او 6 اللاعبين او 7 اللاعبين، عنده واحد الكمية جابها لك هو بوحدو، عارف راسك غادي يتحكم لك في ال vestiaire وغيتحكم لك كاع في الفرقة اللي عندك دابا، غيتحكم فيها وغيضعف اللعابه اللي كانوا عندك. هاد الهضرة تنقول لكم الدراري، هاد الهضرة تنقول لكم تيقوني، حتى هادشي اللي تيدور في الكره والناس اللي لعبوا كره، واي لاعب دابا تفرج فيه غادي غتشدوا البكيه على هاد الهضرة هادي. مع برافو خويا انفو معلم، شنو قال لكم؟ شنو قال لكم انفو؟ بحال اللي واقع المغرب التطواني. برافو عليك، جبتيها لاصقه. دابا انا تمشي معاكم البارح، شنو قلت البارح؟ مشينا دوينا بزاف على التصريح ديال بن العمري اللي هو تصريح خطير بطبيعة الحال. قال لك ما يمكنش تزرع الشوك ويطلع لك الورد او العسل، شي حاجة واضحة هذه بلا ما نبقاو نقولوا شنو بغى يقصد. انت عندك لاعبين، عندك الارضية، دابا انت عندك الارضية، ارضية، عندك انتدابات غيمشيو لك القلب الوسط، القلب ديال ديال اللعابه، ما خصكش تخليهم يمشيو او تجيب وحدين حسال منهم. شكون هما القلب ديال؟ مشى لك الدفاع واحد، مشى لك الوسط واحد، مشى لك الهجوم، يعني قلب المومو او القلب النابض ديال الفرقة مشات لك. شنو درتي نتايا؟ جبتي لعابه اصلا هما ما كانوش يلعبوا في الفرق ديالهم. من عند من؟ من عند وكيل واحد، من عند وكيل واحد. شحال جاب لك من لعابه الوكيل؟ جاب لك تقريبا شي 6 لعابه ولا 7 على ما اظن، شي 6 لعابه ولا 7. هاد 6 لعابه ولا 7 الا ما لعبتيهمش غيجي يقول لك علاش اخويا ما تلعبش اللعابه ديالي اللي جبت لك انا. واللي سيتيني معايا في ال contrat. Plus de ça، هذاك الوكيل اللي تنهضروا عليه دابا مازال تيتسال الفلوس، يعني شادك من عنقك ومن اي بلاصة حتى جيتي تحرك فيها يديك، لانه من مصلحته هو يحمي اللعاب اللي هو اللي جايبو لك او هو الوكيل الاعمال ديالو. هادشي تيطرا في الكره، بالاخص في المغرب، لان المغرب ما عندكش الشركات، فروق ماشي شركات، هما جمعيات. حاليا تنظن ان الفرقة الوحيدة اللي عندها شركة هي اللي تتعامل بالشركة حاليا هي مغرب فاسي. حاليا ما كاينينش الشركات، يعني غيتحكم في اي واحد يتحكم فيك. ولا ما كنتيش رئيس بمعنى الكلمة، كنتي vraiment رئيس ديال بصح، طبيعة الحال غادي يتحكم فيك اي واحد. هادشي اللي تنشوفو دابا، هادشي اللي واقع لينا في نادي بحال نادي الرجاء العالمي اللي كانت تضرب به المثال، اللي الملك سيدنا الله ينصرو عطانا رسالة واضحة لجميع الفرق المغربية. شنو تيوقع ليها دابا؟ تيوقع ليها هادشي اللي تنشوفو دابا. الجديدة ربحاتك بجوج والقائمه طويلة. نرجعوا شوية واحد النقطة قالها بالعمري البارح اللي بقات تدور ليا في راسي بزاف ودوينا عليها البارح، ونعاود نكررها عاوتاني. الدراري اللي دخل يدير like، نشوف بعض التعاليق ديالكم على ما ديروا like. الدراري ما تنبغيش نقول هاد الكلمة هادي، ولكن vraiment ال live تكون محتاج les likes، ال live تكون محتاج les likes. اي واحد دخل ديروا like، لان ضروري من ال like باش حتى ال live ديالنا يبقى غادي مزيان ويشوفوه بزاف ديال الرجاوين ويدخلوا يعطيونا التعليق ديالهم. OK، بوزو قال لك عطاهم فلوس باش يرفعوا المنع، ماشي عطاهم الفلوس، تيتسال الفلوس، ما يمكنش يعطيهم الفلوس، هو فلوسو باقيين عند الراجل بحالها راه هي ما هي، فهمتيني؟ غير بوزوق قالها بهذيك الطريقة هذيك، ولكن هو تيتسال الفلوس. جيب لي اخويا انا غادي من بعد ونعطيك، حيد عليا المشاكل اللي عندي ونعطيك. الحل الوحيد بودريقه. لا ماشي بودريقه. شوف بودريقه هذاك رئيس ما ندويوش عليه، رئيس هذاك رئيس تعرف منين تعرف منين تيدوز، تعرف منين تتكال، بزاف ديال الامور. ماشي الحل الوحيد باش تنظف، باش تنقي الساس ديال الرجاء او المحيط ديالها، ماشي هو بودريقه. الدراري اللي دخل يدير like، ساهله ماهله راه عادية. واحد دار like وحيدها، شي واحد دار like تكتبات عندي 10 les likes وحيدها. سبحان الله، ما عرفتش شكون اللي مربي، سبحان الله العظيم. داير على التربية صاحبي، بارك اصاحبي، طرطق بارك. والله الا كانت عندي 10 ولا 9 فهمتيني. راه ملي تدير like راه ما عرفتي ربي يرزقك شي لعيبة، تكون غادي دابا بحال هكا تجيك شي تليفون تقول واو واقيلا هذاك ال like اللي درت هذاك السيد مسكين تيعصف راسو وتيدير وتيفعل وتيمشي يجيب لنا شنو كاين وكذا وتتفرجوا فيه عادية راه ما فيها والو، فهمتيني. الله يحفظك خويا كمال، الله يعزك، شكرا. والله يا والله يا خوتي ما تنتخلص، اقسم لك بالله العلي العظيم ما عمرني شديت سنتيم بجوج دريال ريال من اليوتيوب، اقسم لكم بالله العلي العظيم. انا ما دايرش هادشي على قبل باش نتخلص، كون كنت داير هادشي باش نتخلص كون تلقاوني يوميا فيديو، يوميا live، يوميا كذا، كل مرة طالع عليكم، كل مرة. هادشي ما عنديش انا، راه تنجي تندوي على الراجا صاحبي، حيت تنبغي الراجا، ما يمكنش نترزق من الراجا انا. واخا هادشي يستاهل الواحد بصراحة، يستاهل الواحد واخا ياخذ غير شي حاجة من هادشي هذا. علاش؟ لانه تيمشي وجهو تيهضر بوجهو، تيعرض راسو بزاف ديال الحوايج اللي هي ماشي هذيك، فهمتيني؟ ولكن الحمد لله، الحمد لله، اللهم لك الحمد. اهم حاجة انايا، شوف انايا ملي تتربح الرجاء تشوفها رابحه، تيدوز عندي النهار زوين، والغد اللي تيدوز عندي زوين، حتى تلعب الرجاء المرة الجاية تنكون فرحان قدام صحابي وفرحان حيت انايا لابس بعدا لابس تيشيرت ديال الرجاء، وفرحان حيت لعب الرجاء وربحات، وهذا داك هو الربح. النفسية ديالك، النفسية ما تقدرش تشريها بالفلوس وما تقدر دير بها حتى شي حاجة. قلت لكم المدرب الحالي اللي غيجيبو الرجاء هو نفس الاغلاط اللي داروا جوج مرات. غيجيبوا لك ماغوندي، غاموندي عفوا. هاد غاموندي هذا نفس الغلط ديال المدرب الاول والمدرب الثاني غيجيبوا لك. علاش؟ لان السماسره هما اللي داخلين في هاد اللعب كامل، هاد اللعب كامل. انا جبت لك 6 لعابه، انا باقي تنتسالك فلوس. كاين مدرب مزيان معروف غيعرفوه الجمهور ديال الرجاء، غيعرفوه كلشي، اللي كان مع اوسكار فيروني، غنجيب لك ماغوندي. لا راه يقدر يطيح في نفس المشكل كذا من هنايا، واش يصدق ولا ما يصدقش. شوف تيقني غيصدق. دابا سمسار تيدوي، انا دابا تخيلوا بلي انا سمسار تندوي مع عادل. لا راه غيصدق. راه اول حاجة غادي يتعاطفوا معاه. علاش؟ لانه كان مع اوسكار فيلوني. باش عرفتي غادي يصدق؟ ويلي اصاحبي، غاموندي راه ماشي، راه معروف غاموندي، راه درب فلان وفلان وخدا هادي وهادي وهادي، تعرف الرجاء لانه كان مع اوسكار وباقي، فهمتيني؟ كان مع اوسكار وكذا، غادي يصدق. هذا سمسار تيدوي صافي. بشحال هذا؟ شوف المهم راه غنديرو معاه قدا وقدا، غتجيني انا قدا وقدا، انت غتاخد قدا وقدا، وفلان غياخد قدا وقدا. المهم راه هو راه عارف الرجاء ومحيط ديال الرجاء وداكشي، وزعما مزيانه، مزيانه صافي. سير على الله صافي، صافي اتفاهم معاه. عيطنا على ماغوندي، ها هو جا ماغوندي. Hi how are you، الرجاء كذا من هنا. OK مزيانه الرجاء. اوسكار يا ما ترجعوا الذكريات ديال اوسكار، ويلي غترجع الذكريات ديال اوسكار. غنرجعوا الذكريات ديال اوسكار، مزيانه مزيانه. اجي ان شاء الله راه غادي نقدموك للجمهور، غنبقاو نلوحوا لبعض الصفحات التصويرات ديالك مرة مرة باش الجمهور مرة مرة يبدا يتقبل. في الاول ما غيبغيش، من بعد غادي يولي يتفهم وغادي يدخل ليه راسو كذا هكا. دابا الخطة كيفاش كيدخلوا لك واحد الحاجة ما كنتيش باغيها في الاول دخلوها لك راسك. دابا تخيل شو السمسار تيدوي مع مسؤول، حيت السمسار بيتحكم فيك. السمسار عنده 7 اللعابه جايبهم لك هو، الا ما دخلتيش يقول لك علاش ما دخلش، ياك هو ما مريض ما مقصح ما والو، علاش ما دخلش؟ راه باقي تيتسالك، راه كدا ما فينا اللي يمشي يدعي الفيفا لانه باقي تيتسالك وما عطيتيش 3 شهور او شهرين او كدا من حقه. او يقدر الرئيس يهضر مع السمسار ديال اللعابه، راه فلان راه يبغي يدعينا ولا شي حاجة، دوي معاه صافي كون هاني غندوي معاه، غير انت دخلو يلعب. اش كيولات الراجل؟ واش تخيلتو هاد الراجل كيفاش ولات؟ تخيلتوها ولا ما تخيلتوهاش؟ مع العلم ان اللعابه اللي كانوا عندك titulaires ديال داك العام اللي داو معاك ال doublé، جاو عندك وداو معاك وقالوا لك على ان هاد اللعاب وهاد اللعاب obligé منك تخليهم معانا ضروري، لان هما الساس، هما اللي تيكملونا. اي واحد خرج من هاد المجموعة غادي نتفرتكو. شنو تيدير فلان؟ حيتاش ما تفاهمش معاه، عض معاه، مشى بحال هادو، لا فلان لا فلان. اما موهوب ما نهضروش عليه، موهوب هذاك عنده شرط جزائي، الا عطات شي فرقه عطات هذاك الشرط الجزائي ما نهضروش. اذا تندوي على مقدم وتندوي على المكعازي. لاحظتوا معايا هذاك العام كنتي تتسمع بزاف ولاد الناس، دينا ال doublé حيت عندنا ولاد الناس. هاد العام وليتي تتسمع الا يتحملوا مسؤوليتهم، وليتي تتسمع بالعامري في التصريح ديال البارح تيقول لك يتحملوا مسؤولية، كل واحد يتحمل مسؤوليته. يعني كل واحد يضرب على راسو، كل واحد ماشي سوق، ما كل واحد سوقو في راسو. دبروا راسكم. عشتوا معايا هاد اللحظة هادي من الصباح وانا تندوي، عشتوا معايا هاد الرؤية هادي ديال ال vestiaire كيفاش غيكون. دابا انا تندخلكم لواحد العالم خصكم تدخلوا معايا باش تشوفوا كلشي بعينيكم. غنهضر معاكم بهاد الطريقة هادي، بهاد العقلية غنهضر معاكم باش انت تدخل معايا لهاد العالم، بحال دخلتك مثلا ال vestiaire ودخلتك الاكاديمي ودخلتك شفتي الرئيس كيفاش يتعامل ودخلتك شفتي السماسره كيفاش يتعاملوا، دخلتك لهاد العالم هذا باش تشوف انت بعينيك وهداك الشيء قدامك كيفاش انت غتخيل داكشي. لانك دابا حاليا ما شتي حتى شي حاجة ايجابية، يعني بلا ما يجي شي واحد يقول لي وانت سلبي، لا كلشي قدامك، كلشي تتشوفو بعينيك. اي واحد متبعني شحال هادي راه كان عارف من امتى تندوي ايجابي، امتى بالضبط تختار ندوي ايجابي وامتى بالضبط تختار ندوي بهاد الطريقة. وهاد الطريقة اللي تندوي بها ماشي طريقه، هي حقيقة. نشوف بعض التعاليق ديال الدراري. كيعرف حتى يتعامل مع l'arbitre. ما فهمتكش اخويا، الله يحفظك خويا كامل، قلتها لك قبيلة الدراري اللي تخلي يدير واحد ال like وما يحيدهاش بحال هذاك اللي حيدها قبيلة. كامارا oui خويا رجاوي. كيف يمكنك يمكن انك تصيفط كامارا وهيرفي؟ لا هيرفي غيمشي امكعازي، ولا جبتي فردوسي وبودا وبيكور. شوف باش كل واحد نعطيو حقه. اول حاجة ما خصكش دير باش نكمل بعد التعاليق ونرجع دير ديسكورد نهضروا. هاد القضية ديال ديسكورد الدراري حاولت نديرها صراحة، فكرتيني نيت اخويا الرجاوي، حاولت نديرها ولكن غادي نديرها من بعد. انا عندي واحد الصفحة في ما يمشيش بالكم بعيد، عندي page في تيك توك، يلا غنديرها OK، باقي ما درتهاش، يلا غنديرها باش نبداو نطلعوا. اللي بغى يقول شي حاجة غنبداو نطلعوا ensemble كاملين ونتذاكروا كل واحد داكشي اللي عنده وداكشي اللي بغى يقولو وداكشي نحطوه تمايا ان شاء الله. اللي بانت ليه مزيانه يقول مزيانه، اللي بانت ليه ما مزياناش يقول ما مزياناش، بلا زعما هذيك اللعبة ديال نبقى هنايا زعما ونبقى ندير سميتو باش عادي. نقدر نديرو page في تيك توك وندخلوا وكل اي واحد بغى شي حاجة نهضروا ensemble. عندي واحد الصفحة، عندي تيك توك فيه 7 على ما ادور فيه 46 K، فيه 46 K ديالي. نقدروا نعطيها لكم دابا وقيلا ولا المهم غتدخلوا غديروا ياسين بالسي ماشي بدوز اس بالسي. المهم غادي جربوا وقلبوا عليها وغتلقاو، ولا نكتبها لكم. اخي نسخة المغرب تطواني غادي تطبق على الرجاء وما غاديش دور الرجاء في البريم. لا ما يمكنش تطبق نفس القضية، ما يمكنش، لأن الجمهور ديال الرجاء راه ماشي هو الجمهور ديال تطوان. الجمهور ديال الرجاء عرفتي الجراد هنا مشى تهجم، ما نسيتي نتايا نهار هجم الجراد على حسبان ونهار على الاخر شاو مول الضو، راه صافي ملي غادي تطلع القردة الراس كيف تنقولوا، راه تشوف شي ثورة ما عمرك شفتيها. ويا خويا بوادر بالعامري راه قال 1 من 10 من احداث مأساوية داخل بيت الرجاوي. لا ماشي بالعامري oui من كثيرا من عدم قلبوا على شي فرقة. تكون عندها يعني تلاعب. Bon، الموضوع اللي كنت باغي ندوي معكم فيه هو جوج المواضيع بغيت ندخل نهضر فيهم دابا. الدراري ديروا واحد like، ما تديروش لي like اصاحبي. هو المدرب القادم اللي تقريبا نقدر نقول لكم 90% غادي يكون ديال الرجاء هو غاموندي الارجنتيني، وهذا نفس الاغلاط غديروا فريق الرجاء الرياضي. ولا رجعتوا اللي دخل يلاه دخل غتشوفوا كيفاش غيسينيو مع غاموندي، يعني بطريقة تسمسيره جديدة، بنفس التسمسيره اللي دارت في المدرب الاول والثاني، وغيجيبوا لك لعابه جوج ولا ثلاثة ديال اللعابه في الانتقالات الشتوية، وغيقولوا لك باللي غاموندي هو اللي جابو. روا معايا الفيلم، غيجيبوا لك مدرب لعابه شي جوج ولا ثلاثة اللعابه في الانتقالات الشتوية، وغيقولوا لك ان غاموندي هو اللي جابو. حيت الا جابوا لك مغربي دابا اللي normalement باينة انا خاص مغربي محنك هو اللي يشد الراجا دابا حاليا، مغربي محنك رجاوي لا يوصل لهم ديك الثقة ديال الجمهور فيكم، وغيوصل لهم حتى انت تتلعب في الرجاء، اذا انت رجاوي اذا خصك تقاتل على هاد الفرقة هذه اللي عندها تاريخ، فهمتيني علاش؟ لان هذه هي الرسالة اللي خاصها توصل للعابه كل نهار في ال vestiaire، كل نهار في l'entraînement. اجنبي ما يقدرش يدير هادشي. اذا ما غاديش يجيبوا لك مدرب مغربي، حيت المدرب المغربي الا بغاو يلبقوا ليه شي لعابه غادي غيجيبوهم بالسماسيره، غادي يخرج فيهم، غيقول امشي يدوي مع الناس، يقول لهم انا ما جبتش، انا ما درتش، انا ما فعلتش. مدرب اجنبي تيغمقوا عليه في بزاف ديال الحوايج. مدرب اجنبي انا نعطيك فاش يغمقوا عليه عاوتاني، وتبع معايا وتخيل معايا ودخل معايا لذاك العالم. المدرب الاجنبي تيغمقوا عليه في بزاف ديال الحوايج، بحالاش؟ بحال مثلا السمسار اللي جاب لك هذوك السبعة اللعابه مثلا، غيتحاسب معاك علاش ما دخلتيش هاد اللعاب وهاد اللعاب وهاد اللعاب، ودخلتي فلان وفلان وفلان. هذوك اللي دخلوا بحال المعموري، بحال بزاف ديال اللعابه. نعطيك مثال بمعموري. معموري يلاه وليتي تشوفو دابا تيلعب، علاش؟ لان كيلعب الصادق. نهار غادي يجي مدرب اجنبي ما تبقاش تشوف معموري تيلعب بزاف، علاش؟ لانه ما خاصش هذاك اللعاب يكون جالس اللي تابع لهذاك السمسار اللي غيتحاسب مع الرئيس. غيجي واحد المدرب الاجنبي يقولوا ليه هاد الدري هذا ما تبقاش تدخلو ديما، لان في العقد عنده كذا وكذا، ما خصوش يبقى يلعب جميع الماتشات. عندك واحد اللاعب خصو يلعب جميع الماتشات، تريني به، الا كان ما عجبكش حاول تريني به، حاول تعطيه داك الشيء اللي قدرتي باش يدخل يلعب. ونزيدكم واحد المعلومة عاوتاني، اللعابه اللي كاينين دابا في فريق الرجاء الرياضي كاينين بعض اللعابه ما بقاوش يجيو l'entraînement، لان سياسة التسيير داخل فريق الرجاء الرياضي غير مرضية وغير مريحه ابدا باش يجي يتريني. علاش؟ لان عاوتاني اللعاب ملي تيسمع السبان من الجمهور، والجمهور حقه هذاك، لان الجمهور تيجي وتيحضر وتيخرج ما عجبوش الحال، بطبيعة الحال حاله غضب غادي يسمع السبان، ولكن هو راه ما عندوش مشكل يسمع السبان، وعنده مشكل ان الارضية ديال داك العام ما بقاتش كيف هاد العام. هاد الارضية ديال هاد العام كلها شوك من طرف المسيرين، عاد باش يجي الجمهور يعاتبو على هذاك اللعب اللي دار. لان شكون هو السبب في الاخير؟ السبب هو المسؤولين، والسبب الرئيسي من هو؟ عادل هذا. شوفوا بعض التعاليق ديالكم الخوت، الدراري اللي عنده شي تعليق او عنده شي اي حاجة يكتبها لنا. زينباور خويا كوني، زينباور صافي، زينباور اعتذر للادارة انه ما غاديش يتريني بفريق الرجاء. فين غادي يدخل زينباور؟ هذا غاموندي، هذا نهار غادي يجي حتى هو غيبان ليه داكشي ماشي هو هذاك، وغيبدا يسمع وغادي يكبر عليه الضغط، ما يقدرش على الضغط، بزاف ديال الحوايج. ماشي بحال جبتي رجاوي مغربي عارف الضغط، عارف داكشي اللي طاري في الرجاء، عارف الانتدابات اللي خصو يدير. لكن السماسرة اللي متحكمين دابا في الوضع ما يمكنش ليهم يجيبوا مغربي، لان مغربي ما غاديش يجيبوا من موراه انتدابات اللي بغاو هذوك السماسرة. تقدر مثلا سمسار يجيب لي هذا اللاعب، يقول لي لا خويا، هذا اللاعب انا ما بغيتوش مغربي. اما الاجنبي غادي يدخل غيقول ليه الخلل فين كاين، غيقول ليه انا خاصني attaquant، وخاصني واحد في milieu terrain، وخاصني واحد ailier droit ولا ailier gauche، ما عندناش. غيقول لي هاكا اللي خاصني. شنو غادي يديروا السماسره؟ يمشيو يجيبوا ليه هذوك اللعابه، صافي غيسينيو معاهم، غيدخلوا حتى غيلعبوا، غيساليو. الا ما عجبش ما يقول لهم وغيحطهم في الا ما عجبهمش المدرب، الا ما عجبهمش هذوك اللعابه اللي جابوا، غيحطهم في الاحتياط. علاش اخويا حطيتيهم في الاحتياط؟ ما عجبونيش. لا راه خويا خاصك تدخلهم، شنو كدير؟ والجمهور الجمهور حنايا غطرطق طرطق اخويا. الجمهور يدير الصينية خويا. سميتك نتايا عبد العظيم. عبد العظيم خويا، عبد العظيم. راه الاهلي راه داير الاهلي راه تدير الصينية الاهلي، ولكن دايرها بواحد الطريقة قانونيه، فهمتيني؟ دايرة واحد الحساب خاص بالجماهير ديما كاين، فهمتيني؟ فرق كبيرة دايرة هاد القضية هادي، غير حنا عربان تنفهموها بطريقة اخرى. ولا كانت شي حاجة ديال الصينية راه داكشي تيكون بيناتنا حنايا كرجاويين مزيان، هذا افتخار، هذه خصنا نفتخروا بها، لاننا حنا بيناتنا رجاويين، فهمتيني؟ ما تنلحسوش حنا، ما عندنا حنا كرجاويين ما تنلحسوش، ما تمشيوش نلحسو شي واحد باش يجي مثلا يترأسنا، ولا تنلحسو شي واحد باش يبقى مدرب ويتحسن، تنلحسوش حنا. حنا اللي تنهزو الفرقة، وحنا اللي تنديرو كلشي، فهمتي ولا لا؟ حنا النتيجة الا ما عجباتناش تنخرجوا في الرئيس، تنخرجوا في اي حاجة، لعابه، فهمتيني؟ ما عجبناش الحال، جينا حنا الرابعين ما عجبناش الحال، جينا حنا الثالثين ما عجبناش الحال، الا كنا رابحين 3 ب4 وما لعبناش مزيان ما عجبناش الحال، حيت حنا هكا دايرين، فهمتيني؟ حنا خشونة، فينا الخشونه حنا، فهمتيني؟ point فينا الخشونه. وعندك تحيد الخاتم كانك ودادي، عندك تحيدي الخاتم، خليه قبل ما نطلع عليك ديك البطة هنايا بحال هكا دايرة. من هو الاولى انتداب في الرجاء؟ هو غاموندي، هو غاموندي. كاينين جوج ديال اللعابه غيمشيو prêtés، فهمتيني؟ وغاموندي تا هو غادي يجيبوه لك planton بحال البلانطوات اللي مشاو، وغادي يبقاو يعطيو، فهمتيني؟ يقول لك راه غاموندي هو اللي جاب لك الانتدابات، غاموندي هو اللي جاب لك. المهم هذا هو ال live ديال اليوم الخوت. دابا ندوزو لاي واحد عنده شي تعليق يحطو، باش هكا نشوفو ونجاوبو على الاسئلة ديالكم، نشوفو اي واحد باغي يتسائل على شي حاجة او باغي يسول على شي حاجة. الرجاء محافظوش على المكتسبات السابقة، تفريط في بن ونيس وزينباور من اسباب هدم الرجاء. علاش خويا سميتك ايمن؟ علاش اخويا ايمن هادشي اللي قلتي كامل صحيح، هادشي اللي خاصو يكون، ولكن علاش ما كانش؟ علاش ما دارش؟ لان عندك رئيس ما يقدرش يخرج من جيبو حتى يرجع فلوسه من بعد، ما تيعرفش يدوي، ما تيعرفش يدوي، ما تيعرفش يتفاوض، زيمباور فاش كان بودريقه ما كانش باغي يرجع الرجاء. علاش؟ لانه قال لهم خصكم تزيدوني في الثمن. بودريقه فاش كان غادي لالمانيا كان باغي يتفاهم معاه على الثمن اللي غادي نزيدو، صافي غيتفاهم معاه باش غادي يزيدو الثمن، ولكن مثلا قال لي غتزيدني مثلا 100 مليون مثلا، نعطيك مثال، غتولي عندي في ال salaire 100 مليون، وهو كانت عنده 30 مليون، نعطيك كمثال. بودريقه كان غادي عنده باش هذيك 100 مليون تولي مثلا 40 مليون، ينقص ليه الحد، تولي مثلا 40 مليون او 45 او مثلا 35، يزيدوا غير 5 او يزيدوا غير 10. المهم زينبار ما كانش غيتفك معاه، كان غادي يجيبو يخليه في نادي فريق الرجاء الرياضي، فهمتيني؟ وغيفرض هذيك الساعة زينبار غيفرض باش مكعازي ما يمشيش، باش المقدم ما يمشيش، فهمتيني؟ ملي وقع اللي وقع لبودريقه، والله يفكوا على خير ورجعوا لوليداتو سالم غانم، شكون اللي خدا مسؤولية؟ عادل هاله كنائب رئيس. طوعوا شي بعض اللاعبين ومشاو عند عادل هاله، قالوا ليه على ان بغينا يعني المقدم ومكعازي حاول ما تفرطش فيهم، لان هذاك هو حنا محتاجينهم حنا كلاعبين، اذا بغيتينا نديروا شي حاجة العام الجاي محتاجينهم كلاعبين. هذيك الساعة راه باقي بن ونيس باقي معانا، حتى بن ونيس راه دخل في هاد لان ملي تتشوف اللعابه وتتشوف معد بدني تيدخل لك في التسيير وتيحاول يعتقك وانت ما تتسمعش، انت ما كاينش هنا. هنا كاين خلل في عقلية الرئيس، كاين خلل في عقلية ديال الرئيس. الرئيس ما مسوقش ليك ولعب معاك لا مبالاة، براسك غوط طرطق دير اللي بغيتي، هو اهم حاجة عنده حيد لك المنع. وهذه ماشي خدمة ديال الرئيس، هذه خدمة ديال محامي مكلف بالنزاعات. الرئيس ما تيديرش هاد الخدمة، الرئيس خصو يحتفظ مثلا نعطيك مثال، البزناز الكبير اللي حنا كاملين تنعرفوه، المتهم حاليا، اللي كان رئيس ديال الغريب، اللي كان تيدخل الكاميوات لبن جلون، وكان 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 ودار وفعل وفعل. حاجة وحده كانت فيه زوينة، حاجة وحده كانت فيه مزيان، هو حاجته عزيزه عليه، فهمتيني؟ هذاك اللعاب خصو يبقى لانه ركيزة عنده في الفريق، فهمتيني؟ ما خصوش يطلقها تمشي بحالاتها، لانه هو اللي غادي يخليه دائما مخبي من داك العالم ديالو، هو مخبي ليه. علاش؟ لان عنده فريق منسجم، فريق مزيان، فريق غادي مزيان، فريق تيربح، فريق وحتى هو تيزيد من عنده، فهمتيني؟ حكام، لعيبات، كذا من هنايا باش يقاد الجو ديالو هو راسو. هذا كاين الحاجة اللي كانت فيه زوينة، كان تيقنع اللاعب يبقى عنده في الفرقة، يعني عنده علاقة مع الجمهور. هنا دار واحد الشبيك او واحد الحيط كبير فين يتخبى، فين يخدم على راحته، فين يخليهم هما راهم مزيانين، وانا راه اللور تنخدم تندير داكشي، صيفط ابتز دير اللي بغيتي، فهمتيني؟ ما خصنيش نقول داكشي في ال live باش ما يتقطعش، mais voilà. حنا عندنا دابا رئيس اللي تيفهم غير في النزاعات. ملي انت تفهم في النزاعات خليك اخويا مكلف بالنزاعات، ما تكونش رئيس. خلي اللي تعرف في الرئاسة واللي تفهم فيها واللي عارف كيفاش تدار رئيس ديال واحد الفريق كبير، ماشي صغير اللي غادي ترأس وانت ما عرفتيش، يعني فشلتي، يعني خصك تمشي بحالاتك. ولكن ما غاديش يخليوه يحيد من الكرسي. اول حاجة علاش؟ اول حاجة عادل هالا عنده l'ADN ديال الضغط. اكتشفت انا بلي هو عنده هذيك l'ADN ديال تحمل الضغط كامل بلا مبالاة. ثاني حاجة الكرسي جالس عليه كاينين اللي حامينه، فهمتيني؟ نجيبوا لك انتدابات والامور مزيانه، ها انت جلس خليك في الواجهة، امورك طيبة، خاصك شي حاجة حنا نعطيوها لك، فهمتيني شنو بغيت نقول لك؟ هادشي اللي كاين واللي دوا واللي المهم هذا هو ال plan اللي كاين. باش تمشي لتونس وتمشيو نتوما 13 لعاب. راه قال لك مشاو 13 لعاب، ما قالش لك ما فاش بالعامري قال لك 13 لعاب راه ما جبش لك الانتدابات الجداد راه مشاو. نعم، يعني اكثر من 13، هو قال لك 13 لعاب، فهمتيني؟ شكون اللي حسب لك غير الركائز، حسب لك الناس اللي داو لك ال doublé. قال لك واش انايا ديت، واش حنا دي، واش انت ديت doublé وتمشي لل préparation في تونس تمشي ب 13 لعاب. راه حيد الفردوسي، حيد بعدي، حيد عمامو، حيد بزاف ديال اللعابه اللي تا هما مشاو، ولكن ما حسبهمش. قال لك لا يعقل، ما يمكنش دير شي حاجة. هنا غادي ترجع للهضره اللي كنت نقول لك فاش اللعابه مشاو عند الرئيس قالوا لي خلي المكعازي، خلي المقدم، هادو راه فهمتي رويتي الفيلم. فاش كملها وجملها وسد على هاد اللعابه بمرة نيت، يا فاش حيد لك بن ونيس. هنا سالات الحفلة، هنا سالات، بحال حيدتي coach mental ديال اللعابه، بحال حيدتي واحد ال coaching تيكوتشيهم moralement، حيدتيه صافي. باش تعرفوا ان الرئيس ما تيفهمش، ما عارفش. نشوفوا بعض التعاليق ديال خويا. الو قال خويا الراجا خرج عليها التطبال والجمهور باقي عايش على ال doublé ديال العام اللي فات. هاد القضية ديال ال doublé هي من الاساسيات اللي لعبوا عليها السماسره، هي اللي خلات هاد العام يديروا ما بغاو. راه داو doublé مزيانه، فاش دينا doublé اجي دابا نتمعشو مزيان، اجي دابا نغمسو على راحتنا، فاش يجي الصداع غنتحملوه وغنسكتوهم غنسكتوهم بسميتو بالنزاعات ديال الشتوية، غنحيدو هذوك النزاعات ديال الشتوية، فهمتيني؟ وغنخرجوا ندويو على اننا حنا راه حيدنا الازمة. ديك الساعة حتى واحد ما غيبقى يهضر. شي الخطة باش تعرفوا بنادم بدون نيه، باش تعرفوا التحرميات الشيطانية. يا راه هادي هما الافكار اللي كاينين عندني شادين. وفين هما المنخرطين؟ الله اعلم فين هما هذوك المنخرطين. المنخرطين اصلا مقسمين، هذا معاه، هذا ضد، هذا كذا، ما عارفين ما يدير. منخرطين ما عارفين ما يدير. اذا الجمهور، دور الجمهور، لان دابا عندنا جمعية ماشي شركة. دور الجمهور، لا ما كاينه، ما كايناش المحاسبة. شكون اللي غيتحاسب معاه؟ شكون اللي غيجي يتحاسب معاه؟ حتى واحد. دور الجمهور من الاخر، التراس، الجمهور دور ديالو. يبداو بعدم الولوج الى الملاعب، يجيو يحطوها شي تيفو واضح باين فيه شي كلمات واضحين بحال هذا العنوان اللي كتبت لكم فهاد سميتو، ومن بعد يدوزوا لطريقه اخرى عاوتاني باش يعتقوا الرجاء من مسيرين لا علاقة لهم بالتسيير. المنتخب المغربي، منتخب مخابرات فقط، ما كاين لا كره لا تلعب. هذا مالو هذا داخل عندي تقول لي منتخب مغربي ومنتخب مخابرات يؤثرون على المجتمع بأسمائهم في المجال. أسمائهم ولا ما أسمائهم؟ خويا عبد اللطيف حموشي، كاتب عبد اللطيف حموشي. هادي شنو نقول لك، وقيلا هذا شي مسطي، هذا شي حماق، شي حماق مسكين، فهمتيني؟ دابا كل واحد وكيفاش شي حماق، كل واحد وعنده واحد العقلية كيفاش يتصدق. سبحان الله، شي واحد كاتب دابا انا عبد اللطيف حموشي تيقول لك المنتخب المغربي منتخب مخابرات، باش تعرف دابا، فهمتيني؟ دابا شوف دابا هذا كيفاش جاتو الترللي، كيفاش جاتو ديك الترللي فوتش، شوف كيفاش جاتو، فهمتيني؟ واحد دخل عندي ودادي، هو ما بقاش بان، مشى ما بقاش بان، فهمتي؟ قلت ليه جوج كلمات بالطعم، طلع لك شي بالطعم من هنايا سميتو، مشاو عبد الاله ولا ما عرفت عبد الله ولا سميتو، فهمتيني؟ دابا كل واحد والتسطيه ديالو، كل واحد والحماق ديالو. bon نشوفوا بعض التعاليق الدراري، حيت كاين شي تعاليق زويونين باقي ما شفتهمش. Voilà. وعليكم السلام خويا عادل. خاصنا ضروري نلقاو الحل قبل division. Oui، تقدر تكون انت متبعني في البوستات اللي تنحط في الفيسبوك. حطيت واحد ال post مهم بزاف على ان الرجاء هاد العام، الرجاء تقدر تلعب على الطيوح. الرجاء هاد العام تقدر تلعب على الطيوح. علاش؟ لان ملي تنشوفوا مثلا المدرب اللي غادي يجيبو عاوتاني اللي هو غاموندي، غيجيبوه في واحد، شوف ملي غادي تجيب اجنبي ودازو عندك جوج اجنبيين كاملين فشلوا في نص الموسم، الموسم باقي ما كملش، حيدنا جوج ديال المدربين بجوجهم فشلوا، وغادي تجيب عاوتاني اجنبي. هنا ما كايناش رؤية صادقة ورؤية واضحة في تسيير الفريق، في تسيير الفريق. علاش؟ حاليا الظرفية اللي عندنا دابا خاصك مدرب رجاوي مغربي محنك اللي غيوصل لك ال message للعابه، لان اللعابه حاليا خاصهم يفهموا على انهم تيلعبوا للجمهور. ملي تكون الادارة فاشلة وتكون فلوس مثلا ما كايناش وبزاف ديال الامور ما كايناش، تتولي تتلعب على اللوغو وعلى الجمهور. هي صعيبة عليهم يفهموها، صعيبة عليهم يفهموها. علاش؟ لان الا رجعنا شوية للور لقاو الراجا كيفاش كانت، كان عندك بانون، كان عندك كانوا غير اللعابه الرجاويين عندك في الفرقة، فاهمين هاد اللعبة هادي بلا ما يجي يقول لهم شي هادوك. واخا تجيب مثلا مدرب اجنبي في هاد الظرفية اللي حنا فيها، تجيب مدرب اجنبي ما يحتاجش يقاد لهم moral ديالهم، لا عارفين الا عندك ولاد المدرسة رجاويين، ولاد كازا، عايشين الاجواء، عايشين اي حاجة طاحت لك على بالك انت دابا عارفين شنو كاين. اما دابا انت حاليا ما عندكش ولاد المدرسة، خاصك تجيب شي مدرب رجاوي ولد الفرقة محنك اللي غيوصل لهم بزاف ديال الميساجات في ال vestiaire وغيقاد لك ال vestiaire، لان ال vestiaire الا ما كانش رجاوي صعيب. خاصك مدرب مغربي. هذا message ليهم مع الله ويسمعوا، حيت هما تيشدوا الزكاير مع الجمهور. انا اكتشفت عاوتاني واحد الحاجة، ان المكتب هذا تيشد الزكاير مع الجمهور، تيشد الزكاير، فهمتيني؟ الشخصية السامة، حنا شادنا واحد المكتب عنده شخصية سامة، فهمتيني؟ يقدر يشد معاك الزكاير، يقدر يشد معاك، يخليك تطرطق، يخليك تبقى تهضر حتى لغدا الصباح. ما عنده سوق، يدخلها من هنا ويخرجها من هنا، يلعب معاك لا مبالاة هانيه. اذا مدرب اجنبي في الظرفية راه غلط، وغلط كبير، وحنا فهم وعرف وشرحت لكم علاش غلط وعلاش ما خاصوش يكون مدرب اجنبي. واش انت واحد مريض في عقله جالس لك في vestiaire بحال هكا، لاعب مريض ما فيه اللي يلعب، تيجي واحد من اللعابه تيقول لك عندك ارضية الا كان فيها الشوك ما يمكنش لها تخرج لك الورد، ولا ما كاين لا عسل لا والو. تيجي لك ال préparation الاولى يلاه بديتيها اللي هي ديال تونس 13 لعاب، وغتجيب لي واحد المدرب اللي غيعطيك التشكيلة، انت تلعب هنا انت هنا، لا، خاص مدرب مغربي رجاوي محنك اللي غادي يوصل message كيف خصو يوصل ويفيقهم من القلبه. لان هذا الشيء هذا شكون اللي دارو؟ شكون السبب ديال المرض هذا؟ هو المكتب. الساس منين جاي؟ الساس منين جاي هذا المرض؟ منين جاي هذا السم؟ هو الرئيس. والبارح قلت لكم الرئيس المناسب الحالي اللي خصو يكون في الرجاء حاليا، ما عندك شي رئيس من غيره، هو الزيات. كاين شي واحد غيره؟ هو الانسان اللي تيبان ليا انايا عقلو في راسو تيفكر به، point final. والمدرب اللي خاصنا دابا حنايا، اللي خاصو يهضر اكثر من لا يعطي الخطه. خاصنا حنا مدرب اللي يكون تيهضر ماشي في ال terrain يبقى يدير له بحال هكا، لا، في ال vestiaire، في ال vestiaire، في غرفة الملابس يكون تيهضر بواحد الطريقه psychiquement. هو اللي خاصنا دابا يكون تيهضر بزاف. شكون هما المدرب هذا؟ هو يكون مغربي رجاوي. وانا تنفضل، انا شخصيا تنفضل فاخر يكون مع عبد الصادق. هذا خاص الرجاويين اللعابه خصهم يتجمعوا. انا ما كرهتش انايا الصالحي واللعابه الرجاويين اللي جلسوا دابا مابقاش يلعبوا كره، ما كرهتش يتجمعوا ويمشيو عند اللعابه، يتجمعوا ويوريوهم، يقولوا لهم راه الراجا راه حنا راه عندنا حنا لعابه، راه ماشي ولاد كازا صاحبي. خاص اللعابه، هذا message لجميع اللعابه، الصالحي، الراقي، كاروشي، واخا ماشي ولد الراجا راه تيموت على الراجا. جبد لي القدام عمر النجاري، جبد لي ارمومن اللي تيبان في شوف تيفي، برزوق، اللعابه كاملين كاملين. دابا حاليا هو وقت ديالكم، هذا الوقت ديالكم، الوقت فين تجمعوا وتوقفوا مع دوك اللعابه، توصلوا لهم شي message باين واضح قبل ما طرا شي كارثه. انا تنجي جيتكم بالاخر message واضح. هذا شوف الدراري، message واحد، ما كرهتش تسجلوا هذا ال message هذا وتطرشوه، تصيفطوه لهاد اللعابه، تصيفطوه لواحد message لجميع اللعابه، صالحي، بورزوق، كاروشي، الراقي، كاع اللعابه الرجويين. message ليكم هذا، تمشيو عند اللعابه او الاداره، او المهم تمشيو عند اللعابه، تفيقوهم، تقولوا لهم علاش نتوما تلعبوا في الراجا، شنو الدور ديالكم في الراجا. اللعابه داخلين في واحد الحاجة خايبه. خاص دابا، انا ما كرهتش نتوما يا اللعابه القدماء تمشيو عند هاد اللعابه وتدويو معاهم وتشرحوا لهم، لانكم نتوما ولاد كازا، ولاد الراجا، ولاد تتعرفوا الراجا مزيان، تتعرفوا الجمهور ديال الراجا مزيان، تتعرفوا المسائل اللي علاش خصهم يلعبوا ويتقاتلوا في ال terrain. علاش؟ على قبل الجمهور واللوغو، ماشي على قبل شي حاجة اخرى. دزنا في ازمة كبر من هذه، اكثر من هذه، ولكن كانوا عندنا رجاويين ديال بصح اللي قدروا يديو القاب في وسط الازمه، قدروا يديو القاب في وسط الازمه، وداو القاب في وسط الازمة وتقاتلوا. حاليا تندوزو في ظرفيه صعيبه، ما عندناش ولاد الفرقه، ما عندناش ولاد الفرقة الدراري. هي المسؤولية الكبيرة اللي خصنا المسؤولية الكبيرة هو المكتب اللي خصو يمشي بحالاته، وكاين جزء من المسؤولية كبيرة ايضا للاعبين، حيت انا تنتخيل كانوا عندنا لعابه ولاد المدرسه، ولاد الراجا وراجويين، ولاد الفرقه، واخا ما يكونوش ولاد المدرسه، ولاد كازا وراجويين وعندهم داك الحرقة على الراجا ولعبوا في الراجا، بحال مثلا الكاروشي، الراقي، الى اخره. غيلعبوا معاك في الراجا دابا، ما غاديش يهبطوا يديهم ورجليهم لتحت. غتبان لك خطه وتبان لك ال tenue عرق وال tenue فزق، يبان لك بزاف ديال الامور، فهمتيني؟ ما حيت هذوك اللعابه ولاد كازا ما تيتسرطوش، رجاويين رجاويين ولاد كازا ما تيتسرطوش. لعب معاك ما نتصرتش انا للخصم، تصرتش للخصم ورزقي راه غناخدوها. المهم انا ما تدوش عليا الدكاكه، فهمتي ال plan؟ اللعابه اللي كانوا عندنا واخا كانت ازمة مع حسبان وما اللعابه ما تدوش عليه الدكاكه. الا كان لاعب شي ماتش خصو يربحو، ما تدوش عليه الدكاكه، ما يتسرطش، فهمتي؟ و المكتب هذا راه صافي، شوف الا بانت المعنى. لا فائدة في التكرار، فاقد الشيء لا يعطي. شفنا كلشي على عينينا، شفنا بدايات ديالك دابا، جبتي مدرب حيدتيه، جبتي مدرب واحد اخر حيدتيه، جبتي انتدابات، شكون اللي جاب لك انتدابات؟ شفنا شكون اللي جاب لك انتدابات، شفناهم تيلعبوا. عرفتي تنتفكر واحد الاسم تنولي تنتغدد من الداخل، السوسي. السوسي عندك في الفرقة، السوسي تيلعب معاك في الفرقة، بادة تيلعب معاك في الفرقة. اسمحوا لي، كي كنا وكيولينا بودا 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 خويا محمد، بودا تيلعب شوف بودا بودا شي البارح كون لعب هو arrière gauche وخلا زريده يلعب milieu حسن، لان ما فهمتش انايا الانتدابات. انا انتداب اللي عجبني من هذا السمسار هذا هو واحد صراحة، انا بالنسبة لي انا الدراري هذا رايي الشخصي، هو بيكورو. انا عاجبني بيكورو، وانا بيكورو انا عارف ان في دونور غادي نشوفو بيكورو، غنشوفو تحرر، ولكن مع هذا المكتب هذا والله ما غنشوفو لا بيكورو لا بوغرين لا حتى واحد، حتى واحد. واخا يكون غادي يعطي ما غيعطي حتى وزه. نشوفو بعض التعاليق. عصام العرايشي تحياتي حبيبي. تخفيض رسوم الانخراط هذا هو الحل. لا اخويا ياسين، لا الحل، شوف الحل دابا الحل تندوي على الحل ديال دابا. الحل ديال دابا هو الجمهور، اما الحل ديال المستقبل في مدى المتوسط او مدى القريب هي شركة يكون عندك موظفين مسجل في la CNSS، مسجل عندنا داكشي قانوني، اي واحد دار شي حاجة تيتحاسب، ماشي تيتحاسب غير شفويا بحال دابا جمعيا، لا تيتحاسب بالقانون. دار شي حاجة ماشي هي هذيك للحبس، فهمتيني، للحبس. الا ملي تتكون عندك شركة ديرها ولا ها انت معرض للسجن، تيولي عندك مدير رياضي عنده salaire ديالو، ومدير رياضي تيكون عندك عاوتاني الناس اللي تيجيبوا لك الانتدابات. بغيتي مهاجم غتيجيب لك 3 ديال المهاجمين، تيقول لك كاين هذا وكاين هذا وكاين هذا، اختار اللي بغيتي. تيجي المدير الرياضي تيشوف اللعابه، ملي تيشوف اللعابه تيعطيهم المدرب تيشوفهم عاد باش توصل للرئيس على انهم هما اختاروا هاد المهاجم. شوف المراحل اللي تيدوز منه هاد المهاجم، هاد 4 المهاجمين ولا 5 المهاجمين، تيزول مراحل عاد تيوصل للمدرب هو اللي تيعطي l'OK باش يكون عندك هاد عاد باش يتفاوضوا معاه، عاد باش يكون plan B و plan C وهذا. ما كاينش ديك اللعبة السمسار يجيب ليا داكشي، تيكون كل واحد ال salaire ديالو. غتجيب ليا شي انتداب ما هواش، انت معرض للخصم في ال salaire ديالك، انت معرض ما نزيدوش لك salaire، غنقصو ليك، غتحاكم، بزاف ديال الامور. هذه هي الحل الوحيد باش تنقي المحيط ديال الساس ديال الراجل من الاول، من الجدر. هي شركة، واللي جي يترأس الشركة خاصو يكون رئيس عنده CV، ال CV ديالو خصو يكون مفرقع ديال بصح ومعروف، ماشي اجي يكون رئيس. صحابك دابا هذا يقدر يشد رئيس ديال شركه، والله لا شده، ال CV ديالو ناقص، ال CV ديالو عيان، شنو فيه؟ Bon قراو بعض التعاليق ديال الخوت، لا نبغي نخلي حتى شي واحد. ما كاينش اخويا شي مدرب رجاوي محنك حتى واحد اخويا. انا بالنسبة لي انا هو فاخر، فاخر فاخر فاخر، طلع لك نجوم، طلع لك لعابه اللي ولاو نجوم من بعد. فاخر في ال vestiaire كان تياكل ال vestiaire، كان اللعاب كان تيوجدو، كان تيدخل لك اللعاب، اللعاب كان تيدخل، اللعابه كانوا كتلة واحدة. فاخر تيخلي اللعابه كتلة واحدة والقلوب على بعضها البعض، فهمتيني؟ الا ما عجبكش فاخر، على الاقل فاخر، على الاقل. مباراة سان داونز مباراة الموسم، اش من مباراة سان، قول مباراة بركان، قول مباراة بركان، مباراة ديال بركان اللي غنلعبوها في بركان، هذيك هي المباراة اللي خصك تربح، وهذيك هي المباراة إذا ربحتيها تقدر تعطيك واحد النفس، فيه تحميس وفيه فيه la grinta شوية باش تكون واجد لسان داونز. انت راك لاعب دابا مع بركان اللي دابا بخير، هما كلشي مخلص، كلشي فرحان، اكاديمية عندهم زوينة، لعيبات كلشي هو هذاك، غيلعبوا مع الرجاء فين؟ في بركان. خصنا نضربوا بركان في بركان باش تكون واجد لسان داونز. كنتي غادي تكون واجد لبركان الا كون ربحتي الجديدة. الساعة انت خسرتي في الجديدة، غادي moral ديالك طايح فين؟ البركان. خصك تربح بركان باش تكون واجد لسان داونز. ولا ربحتي سان داونز، ربحتي بركان وربحتي سان داونز، تقدر تكون هضره اخرى، يقدر يكون جو واحد اخر، محيط واحد اخر. ولكن راه اللي كاين هو خونا خصو يمشي بحالاتو. باش نكون معاكم الدراري واضح. الرجاء خاصها تعاود structure من الاول zéro، راه خاصها تبدل. وهادشي دوينا فيه، دوينا فيه. هادشي اللي كاين. الا بغيتي تبدل من الجدر راه خاصك دير شركة. اما دابا حاليا الا بغيتي تقاد الامور، خاص، الا بغيتي تقاد الامور خاص سميتو، خاص، الرئيس يمشي بحالاتو، او تجيب مدرب اللي تعرف المحيط ديال الرجاء وتعرف ال vestiaire ديال الرجاء. هذا هو اللي كاين. الخوت تنتمنى لكم الخير والتيسير. اللي ما abonné ش يتابونا، مازال غادي ان شاء الله نديرو لايفات، واللي ما دارش like يدير like. تنشكركم بزاف، والحمد لله، الحمد لله ملي تنوصل لكم المعلومة بالطريقة ديالي انايا وتتوصلكم، هذاك هو الربح. وما تنساوش على ان ملي تندوي معاكم في شي مواضيع باش نجبدها، ما تجيبهاش من راسي، وهذا هو اللي كاين. شكرا بزاف، تحياتي. اللي ما دارش like يدير like. تلاقاو في live جديد، مع السلامة.